انا مشترك 100 مره قبل كده، ماليش دعوه بزفت اللابتوب ده. انت برضه اللي في دماغك بتعمليه. يا امير لسه فاتحه حالا والله. اقسم بالله يا ساره لو شفتك بتعملي كده تاني هيحصل لي كويس. انت ليه بتعمل معايا كده؟ انا اختك الصغيره. ادخلي جوه. بقول لك ايه يا حبيبتي، انا مصدقت الجو ده. تفتحي كام بقى؟ بس يا حبيبي تعبان حبتين. هو خليفه معاك ايه بقى؟ انا قلت لك ما اقدرش. يا سلام. افكر. تفكير ايه وكلام فاضي ايه؟ بقول لك ايه، انا حاسس انك حرانه، ما تقومي كده شويه. اقوم فين يا راجل؟ احبك قوي وانت سافره. بتحب ايه بالظبط؟ قميص نوم. بنت انت، هو ده اللون الاصلي ولا انا كامل بتهيألي حاجات؟ هو قلت لك من اصلا. لا مش شفاف طبعا. بقول لك ايه، شكلك كده بتقلي من الحمام. حمام ايه؟ واحنا لسه عملنا حاجه؟ مش لما نظبط كده مبروك. انت بتعمل كده كتير. بقول لك ايه، ما تقفل لما ترتاح وبكلمك. ازاي؟ ايه يعني؟ هترشحي نفسي؟